راكم معايا في لاكوزين جورجوان. زوف الاول مره يدي اسي كيبغي غاود المحنشه، سي كوم البسطيله، سي ماروكا بيان سور. وشنو هي تجي مدوره، دونك المحنشه كامل البسطيله شو نتساتي لي سالي وتسد شغل محنشه. دونك فوالا بغي غاود يفاس تري فاسيل. دونك شنو الحوايج داكي حوايج تفصل تكزمع طون بتي مورسو لي كاروت شقشرات اي ابري كيف اقعد الفلفل كزمرت اون بتي ديزي مشطوح. داكي حوايج البلون دو بولي جدي هاشي، داكي سعير لي زوليف خماط ايفيلي بليس داكي لا كوريون داك المعدنوس. دونك جي اوسي لو فيرميسيل شينوا سير فيرميسيل شينوا. دونك اش خماط داكي اريغ الزيت تحمر شطوح الزيت تحمر لي لاكوال. هذا راه نفصلني بسم الله. هذا راه كلش الفصل الفلفل ديك دابغي نقص داي كتكبر على السيره. هذا راه كلشي هكا. دونك هنا درت البصله قطعتها صغير، درت الفلفل قطعته ثاني صغير، ودرت لي كاروت قشرتهم هكذا. هنا نزيد انغوس داي بدعته يفو الكوفرير باش يجيب لا فابور ني. مثال شينوا داك لا فارسينه تبع سي رامان الا كتحمون مليح ادوز داين هاد نخمر هكا دون ان ريسيبيون. يمكن ليك نخدم غير الطاسه مع كاس لي واش مشطوح. دونك هكا 3 سا سوفي. هاد جاكي لا فريمون انا ندير نحمل مليح. هاد جاكا واحد 15 دقائق حما يفسيش يطيح. هادو غالا فارسنينو داكي اسرنو البلون دو بوليني الا قاد يلي هاشي سينو يصراص لا فينين ينم. اسخما شطوح بومان شطوح كان مشاتس باش تبديس اسرنو داكيني. هنا درت هذاك بلون دو بولي زدت شويه تاع الماء. دونك داك سرنو لي زوليف انغوس داي الحشيش الشربه مقطفه قد المعدنوس. هنا نزيد مقطفه معدنوس ولي زوليف مع الثوم جو في ميتر هكا. Et là je vais commencer à mettre les épices. نكتخمر لي زيبيس تخمر لكم فلفله بركان شويه، تخمر شطح الكمون، وتخمر الفلفل الزقوا. نحركها كلشي هكا تجي غادي يبس تساويليس. اخذ الملح بيان سور لا قازتو. كتجي لا فارسينو تبس تساويليس. هادو غنفيرميسيل نتواليا ما يفسي باش تكزما. دونك لكن كي تتوالي ميفسي وبعد 5 دقائق يفسي. شو كان الا قادرين وماني حمان مليح غتصفيه هتكزما وكس لي سيزو. دونك اطفى لي سيزو لا كوزين بيان سور هتكزما هكا هكا هتكزما هز الا قاد يغالوك مشطوح. داكي قناص الشعريه لي ماروكا قناص الفيرميسيل كي شعريه تفبان لي شينوا نا لي ماروكا شنو زينت ما الا توفي مثلا زعما ما تخمم لا فارس لكني مي سي امبورطون تخمم الفيرميسيل مي او كاو توفي مثلا زعما تخمم كان لا فارسني. دونك تيزمو هكا مشطوح داكي اتسنى فارسينو قلبات سوب اسخمر سيريو الكنور. داكي سيرن بواسون بغي سيرنو لكو بواسون مي خدمه سي تو فو البولي. فوالا اسرنو داكي شعريه ينو نا لو فيرميسيل شينوا. نسخنو كلي داك تسجم هكا واحد 15 دقائق طول الوقت تحركهم. الا كانت تجم لك لاصوص
الا الشعريه تسوق لاصوص هنا تخليها واحد 15 مينوت. ما يلكش تخلي فيها لاصوص، لازم هذيك الشعريه تشرب كامل هذيك لاصوص باش ما تقطعلكش لي فوي لا بات فيلو. كتقيم هكا بوندون 15 مينوت ملي كتحركها هكا تستوي تشجر شي طوح تعاود غتحركها. سينا اتجا غتسميض ادو غالغارو ننزل ملي كنشكل المحنشه لنا داك هي حتى لا بات فيلوينو. دونك الزوالة يوت بيان سور بلون طرافايني سويت تتخمض الى قادي لي لاص نكتخمر كذا باش طوح داكيني. دونك اسمع السخمه ودي هادي لي في سينا لا مارغارين الساعه ديرو كاكا الزوالة لا فايني الزوالة فاي داخل هكا يمكن نعاود نخمر تمشطر فوالا نسخمو كودي هاد في الدكتورة ناخدها محنشاينو داك يجي فاي نسخمر شويه كان بودي اسالو لا دوزيام فاي بسم الله نسالو لا دوزيام فاي نسخمر شي طوح بودي شي طوح كان بتاكيني داغن هاد الذوق استعمرها محنشاينو فوالا فان كويير بسم الله مازال شي طوح تحمى بسم الله نخمر نبودا هكا ندير هكذا نبودا. هنا درت دو بات فيلو درت الاولى درتها شويه تاع الزبده زدت لا دوزيام دونك هنا ندير نبودا جو في كومونسي ا رولي تبداو الدويره ديك تستوي الكان لا بات فيلو خاطر شويه فراجيل لا فاس مازال تحمى شي طوح فوالا. لكن لا بروميير اسخم هكا استوالي بغيتي تشم هكا خاصك تزم معليش فوالا. لكن كي تولي خاصك تزميتي لي كوتي معليش ترز دير النقطه هذه الدوره كيف تخمر بودا ترجعوا تسمس شي طوح لافاس باسكو تحمى. دونك هنا درت بودا نغلق بالعقل لا بات فيلو توجور تجي فراجيل نجيب تاعي نديرها هنا نزيد ان اوتر بودا زدت التروازيام نحطو هنا وين مخصوص نزيد واحده هنايا باش تنغلق لي تري بيان. هذاك الصغيور نزيدو غير بالطول نزيد غير واحد دونك هنا مخصوص فوالا. هذيك المحنشه تاعي هنايا ندوب لا مارغارين ولا الزبده نديرها لها كامل من الفوق. دونك فوالا المحنشه تاعي دونك نبدا ندير الزبده لا مارغارين تكون بارده. دونك حتى المحنشاينو ميم سي ودي بيت بدا من الصغراس نفتاس شي طوح لا فاكسه تيتمير داكي اسخمو كسوفلا ودي فوالا حتى غاتسو بس حكمه مليح الفورينو مي تولا تبدا تدوريسي لي كوتي شعل سفلى دونك لا حتى غادفوغ. دونك داكي مي تتولى ما كتبدا تغال تصاورات سفلى اس نشعل سواده فير الكوتي بيان سور. دونك اس نشعل شي طوح سفلى مي تبدا تغال كاميرا شي طوح لي كوتي ديريكتومون نشعل تستوي سفلى. هنايا هاي ديك البسطيله تاعي بعد ما نحيتها من الفوق. هذا البسطيل اللي تريتي تكساسي الفوق مازال تحمى لا المحنشه بليتو فوالا توالي ست كروستيون سفلى
دونك داكي مازال تستحمى. جو في اسيي ديك زمارشي طوح. يفو لا ليسي تسمير يمكن جوست باش نسوى الريح صراحه كي تفا. بسم الله. فوالا اتنستغرم كي تفا. ان شاء الله هاتي تعجبوا ولا وصيتك المحنشه كيني او ندينا على بروشين ان شاء الله. والسلام عليكم.